أهلا بيكم. النهاردة هنعمل مع بعض ديكور للحيطة عبارة عن فرع عليه ورود وعصافير. هنشوف مع بعض هنعمله ازاي، لكن قبل ما نبدأ نحب نفكركم ان علشان يوصلكوا كل جديد لينا، لو كنتم لسه ما اشتركتوش في قناتنا تقدروا تضغطوا على زرار اشتراك او سبسكرايب، ولو كنتم مشتركين اتأكدوا انكم فعلتم التنبيه او النوتيفيكيشنز من علامة الجرس. الخيط اللي هنستخدمه هو إليس كوتون جولد، والإبرة اللي هنستخدمها معاه مقاس 3. ولو حبيتوا تشتروا أي أدوات أو مستلزمات للكروشيه أونلاين موجود تحت في الوصف لينك تقدروا تشتروا منه من أي دولة في العالم. هنبدأ بجسم العصفور. هنبدأ ب4 غرز سلسلة زي ما احنا شايفين، سلسلة البداية 4 غرز. هنقفل أول غرزة مع آخر غرزة بغرزة ناعمة أو منزلقة. هنبدأ اللفة الأولى بغرزة سلسلة ارتفاع علشان هنشتغل بغرز الحشو الجسم كله، والأجنحة كل الأجزاء هنشتغلها بغرز الحشو. هنبدأ زي ما وضحنا بسلسلة ارتفاع، وهنبتدي أول لفة هندخل في كل غرزة من الغرز ال4 لسلسلة البداية. هنعمل في كل غرزة غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة. أول غرزة فيها غرزتين حشو، الغرزة التانية نعمل فيها غرزتين حشو مع بعض، ونكمل في التالتة والرابعة بنفس الطريقة، كل غرزة فيها غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة. وعند سلسلة الارتفاع اللي بدأنا بيها اللفة هنقفل اللفة بغرزة منزلقة أو ناعمة. يبقى زي ما شفنا أول لفة بدأنا في ال4 غرز، احنا عملنا 4 غرز سلسلة وقفلناهم وعملناهم حلقة، وابتدينا أول لفة نشتغل في كل غرزة من ال4 بغرزتين حشو في كل غرزة. هنبدأ اللفة التانية، هنبدأ برضو بسلسلة ارتفاع، وهنبتدي في أول غرزة هنعمل غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة. الغرزة التانية هنعمل فيها غرزة حشو واحدة، وده هيكون الترتيب اللي هنكمل بيه اللفة التانية كلها. هنمشي غرزة فيها تزايد 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، والغرزة اللي بعدها فيها غرزة حشو واحدة، ونرجع نكرر تاني غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة، والغرزة اللي عليها الدور هيكون فيها غرزة حشو واحدة، ونكمل لآخر اللفة التانية. كده وصلنا لنهاية اللفة التانية. عند سلسلة الارتفاع نقفل اللفة بغرزة منزلقة. هنبدأ اللفة التالتة، واللفة التالتة واللفة الرابعة هيكونوا الاتنين بنفس الطريقة. هنبدأ أول غرزة هيكون فيها تزايد 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، الغرزة التانية هيكون فيها غرزة حشو واحدة، والغرزة التالتة هيكون فيها غرزة حشو واحدة. وده ترتيب اللفة التالتة والرابعة. احنا مع اللفات بنزود عدد الغرز الفردية وبنقلل عدد غرز التزايد. في اللفة التالتة والرابعة هنعمل غرزة فيها تزايد وغرزتين، كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة. وبعد الغرز الفردية نرجع نعمل غرزة تزايد فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، والغرزتين اللي بعدها غرزة فيها غرزة حشو واحدة، والغرزة التانية فيها غرزة حشو واحدة. وبعدها نرجع نكرر الترتيب، غرزة التزايد وبعدها غرزتين فردي. هنكمل اللفة التالتة، واللفة الرابعة هتكون بنفس الترتيب. كده وصلنا لنهاية اللفة رقم 4. هنقفل بنفس الطريقة عند سلسلة الارتفاع، نقفل اللفة بغرزة منزلقة. كده زي ما شوفنا اللفة التالتة والرابعة عملناهم بنفس الترتيب، غرزتين تزايد وغرزتين فردي، كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة، ونرجع نكرر الترتيب في اللفتين. اللفة رقم 5 هنزود غرز الفردية. هنبدأ أول غرزة فيها التزايد 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، وهنعمل في اللفة الخامسة 3 غرز فردية.
3 غرز، كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة، وبعد الغرز الفردية بنعمل الغرزة التزايد، غرزة فيها 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، ونرجع تاني نكرر 3 غرز، كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة، ونكرر الترتيب لنهاية اللفة ال5. هنقفل اللفة ال5 زي ما شفنا فيها غرزة تزايد و3 غرز فردية، كل غرزة من ال3 فيها غرزة حشو واحدة. هنبدأ اللفة رقم 6 وبرضو هنزود الغرز الفردية فيها. هنبدأ بالغرزة التزايد اللي فيها 2 حشو مع بعض، وهنعمل 4 غرز فردية، 1 2 3 4، كل غرزة من ال4 فيها غرزة حشو واحدة. بعد ال4 نرجع تاني نعمل الغرزة التزايد، 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، وبعد التزايد نبتدي نعد 4 غرز، كل غرزة من ال4 فيها غرزة حشو واحدة، ونكرر الترتيب لنهاية اللفة رقم 6. وصلنا لنهاية اللفة رقم 6، نقفلها بغرزة منزلقة. وزي ما شفنا الغرزة رقم 6 زودنا فيها غرزة فردي عن الغرزة رقم 5، فبقى عندنا 4 غرز فردية، كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة، والغرزة ال5 فيها التزايد 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، وبنكرر الترتيب لنهاية اللفة. بدءا من اللفة رقم 7 ولحد ما نوصل لللفة رقم 14 هتكون اللفات دي كلها بنفس الترتيب. هنعمل 8 لفات بنفس الترتيب، كل الغرز في كل لفة فيها غرزة حشو واحدة، مفيش غرز تزايد في ال8 لفات الجايين. زي ما شفنا دلوقتي احنا في اللفة رقم 7 لحد ما نعمل اللفة رقم 14، اللفات دي كلها زي ما وضحنا غرزها فردية، كلها بنفس عدد الغرز، كل غرزة هيكون فيها غرزة حشو واحدة، مفيش تزايد في اللفات الجاية كلها. هنكمل بنفس الطريقة زي ما وضحنا، احنا دلوقتي في اللفة رقم 7 وزي ما قلنا لحد ما نعمل اللفة رقم 14 هيكونوا بنفس الترتيب، فهنكملهم للآخر. كده زي ما احنا شايفين بعد ما عملنا آخر 8 لفات، هنبدأ من اللفات الجاية أو من بعد ال8 لفات دول هنبتدي اللفات الجاية كلها هتكون تناقص عشان تبتدي تقفل معانا جسم الطائر. هنبدأ اللفة رقم 15 واللفة رقم 15 و16 و17 هيكونوا بنفس الترتيب. هنبدأ أول غرزتين هنقفلهم مع بعض زي ما احنا شايفين. من البداية هندخل في الغرزة الأولى ومش هنقفلها، وندخل في الغرزة التانية نسحب الخيط ونقفل الغرزتين مع بعض نعملهم تناقص. يبقى زي ما احنا شايفين بداية اللفة أول غرزتين عملناهم تناقص، بعد كده هنعمل 5 غرز فردية، 1 2 3 4 5، ال5 غرز كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة. بعد ال5 غرز الفردية هنعمل تاني غرزتين نقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص، ونبدأ بعد التناقص تاني نكرر 5 غرز فردية، كل غرزة من ال5 فيها غرزة حشو واحدة. زي ما وضحنا بالترتيب ده هنعمل اللفة رقم 15 و16 و17 3 لفات بنفس الترتيب، غرزتين بنقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص، وبعد الغرزة التناقص بنعمل 5 غرز فردية ونرجع نكرر تاني التناقص ونكمل ال3 لفات بنفس الطريقة.
كده زي ما شفنا آخر 3 لفات، اللفة ال15 و16 و17 عملناهم بنفس الطريقة، غرزة تناقص و5 غرز فردية وغرزة تناقص، ونكرر ال5 غرز الفردية. هنبدأ دلوقتي نقلل الغرز الفردية. هنبدأ بغرزة سلسلة ارتفاع، وفي اللفة 18 هنعمل برضو أول غرزتين هيكونوا تناقص، لكن بعد التناقص هنعمل 4 غرز فردية، 2 3 4. كل غرزة من الأربعة فيها غرزة حشو واحدة، وبعد الأربع غرز الفردية هنرجع نعمل تاني غرزتين نقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص، ونكرر بعد الغرزة التناقص 4 غرز فردية، وبعد الأربعة الغرزة الخامسة فيها تناقص، ونكمل نكرر الترتيب لآخر اللفة رقم 18. كده وصلنا لآخر اللفة رقم 18. زي ما شفنا قللنا عدد الغرز الفردية، كان عندنا في اللفة دي 4 غرز فردية، والغرزة التناقص 2 حشو بنقفلهم مع بعض. هنبدأ اللفة رقم 19. هنبدأ بسلسلة الارتفاع، وأول غرزتين هنقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص، ونبتدي نعمل 3 غرز حشو فردية، كل غرزة من ال3 فيها غرزة حشو واحدة، وبعد الغرز الفردية ال3 نعمل غرزتين حشو نقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص، ونكرر تاني 3 غرز فردية، ونكرر الترتيب لآخر اللفة رقم 19. كده هنقفل اللفة رقم 19. زي ما احنا شايفين ده جسم العصفور، وزي ما احنا شايفين اللفة رقم 19 آخر لفة قللنا فيها الغرز الفردية، عملنا 3 غرز فردية مع الغرزتين التناقص اللي بنقفلهم. هنبتدي قبل ما نكمل ونقفل الجسم هنبتدي نحط فايبر جوه الجسم. كده زي ما احنا شايفين بعد ما حطينا الفايبر جوه الجسم هنبتدي نقفل اللفات الأخيرة. آخر لفتين هيكونوا كلهم غرز تناقص. هنبدأ بسلسلة الارتفاع، وهنعمل كل غرزتين حشو نقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص. هنكمل بالطريقة دي اللفة دي واللفة اللي بعدها لحد ما نقفل الجزء أو الجسم خالص. زي ما احنا شايفين اللفات هتكون كلها كل الغرز فيها كل غرزتين بنقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص. كده هنقفل اللفات كلها. كده زي ما احنا شايفين جسم العصفور بعد ما قفلنا الجزء اللي فوق، وزي ما شفنا اخر لفات عملناها كلها غرز تناقص، كل غرزتين حشو قفلناهم مع بعض وعملناهم تناقص، وقفلنا الجزء الاخير بغرزة منزلقة. هنبتدي نعمل الجناحات. هنبدأ كل جناح ب4 غرز سلسلة. هنسيب اول غرزة وهنبدأ في الغرزة التانية نعمل غرزة حشو. هنبدأ في الغرزة الثالثة نعمل غرزة حشو، والغرزة الرابعة هنعمل فيها غرزة حشو. احنا هنشتغل عند السلسلة هنعمل نصين او هنعمل لفة كاملة حوالين السلسلة. فاحنا زي ما شفنا عملنا 4 غرز سلسلة، سيبنا اول غرزة وابتدينا نشتغل في ال3 غرز كل غرزة فيها غرزة حشو. الغرزة الثالثة هنعمل فيها غرزة حشو تانية، يعني اخر غرزة من السلسلة هيكون فيها غرزتين حشو. الغرزة التانية دي هتكون بداية النص التاني من اللفة. هنرجع في ظهر السلسلة نعمل غرزة الحشو التانية، وفي مكان غرزة الحشو التالتة هنعمل الغرزة التالتة. يبقى عندنا 3 غرز في النص ده و3 غرز في النص التاني،
وعند الغرزة اللي سبناها في السلسلة في بداية السلسلة هنقفل اللفة بغرزة منزلقة. يبقى زي ما وضحنا بدأنا الجناح بأربع غرز سلسلة، سيبنا أول غرزة وابتدينا في الغرزة التانية نعمل أول غرزة حشو، عملنا في الغرزة التانية والتالتة كل غرزة غرزة حشو، لكن في الغرزة التالتة عملنا غرزة حشو تانية، يعني آخر غرزة من غرز السلسلة هنعمل فيها غرزتين حشو، ونرجع تاني في ظهر الغرزتين اللي قبل الغرزة الأخيرة نعمل غرزتين حشو في الجنب التاني، ونقفل عند غرزة السلسلة اللي سبناها في البداية بغرزة منزلقة، فيبقى اتكون عندنا لف. هنبدأ بسلسلة ارتفاع اللفة التانية، وفي اللفة التانية نخلي بالنا من الترتيب، هنعمل في أول غرزة غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة، وبعد كده نعمل غرزة واحدة في الغرزة اللي عليها الدور، الغرزة التالتة نعمل فيها غرزة حشو واحدة، والغرزة الرابعة هنعمل فيها غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة، ونكمل آخر غرزتين في اللفة، كل غرزة هيكون فيها غرزة حشو واحدة، ونقفل اللفة بغرزة منزلقة. يبقى احنا في اللفة التانية زودنا غرزتين حشو، زودنا في أول غرزة وفي الغرزة رقم 4 عملنا فيهم كل غرزة 2 حشو مع بعض في نفس الغرزة، باقي الغرز عملناها فردي. احنا في اللفة الأولى كان عندنا 6 غرز حشو، اللفة التانية بقى عندنا 8 غرز حشو. هنبتدي نعمل الأربع لفات الجايين بنفس العدد، كل لفة هيكون فيها 8 غرز حشو، كل الغرز هتكون فردية، كل غرزة هيكون فيها غرزة حشو واحدة، وبنبدأ اللفة بغرزة سلسلة ارتفاع، وبنقفل اللفة بغرزة منزلقة عند سلسلة الارتفاع دي. هنكمل زي ما وضحنا 4 لفات بنفس العدد، نفس عدد الغرز هتكون كلها فيهم فردية. كده زي ما احنا شايفين بعد ما عملنا الأربع لفات الفردية، ونوضح من البداية احنا بدأنا بأربع غرز سلسلة، سيبنا أول غرزة وابتدينا نشتغل في الثلاث غرز، كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة، وابتدينا نعمل أو نلف حوالين السلسلة البداية علشان نعمل لفة كاملة حوالين السلسلة. فعملنا في آخر غرزة الغرزة الثالثة عملنا غرزتين حشو، اللي هي الغرزة التانية دي بداية النص التاني من اللفة، وفي الغرزتين التانيين عملنا في كل غرزة غرزة حشو، وقفلنا عند غرزة السلسلة اللي سبناها في البداية بغرزة منزلقة، فبقى عندنا لف. ابتدينا من اللفة التانية نزود غرزتين حشو، في الغرزة الأولى والغرزة الرابعة عملنا في كل غرزة منهم غرزتين حشو مع بعض في نفس الغرزة، وباقي الغرز فردية، فبقى عندنا بدءا من اللفة التانية 8 غرز. وابتدينا من اللفة التالتة والرابعة والخامسة والسادسة 4 لفات، نعمل في كل لفة نفس عدد الغرز، كل الغرز فردية في كل لفة، وكملنا زي ما شفنا اللفات كلها فيها في كل لفة 8 غرز حشو. هنبدأ من اللفة رقم 7 نقلل الغرز دي أو ال8 غرز نرجعهم تاني ل6، فهنعمل غرزتين تناقص. هنبدأ بغرزة سلسلة، وأول غرزتين هنقفلهم مع بعض، غرزتين حشو نقفلهم مع بعض ونعملهم تناقص. بعد كده الغرزة التالتة هتكون فردية، والغرزة الرابعة هنعملها فردية، ونرجع بعد الغرزتين الفردي دول نعمل غرزتين تناقص، ونرجع نعمل آخر غرزتين فردي، كل غرزة فيها غرزة حشو واحدة، وعند سلسلة الارتفاع نقفل بغرزة منزلقة اللفة.
يبقى زي ما وضحنا اللفة رقم 7 عملنا فيها 2 تناقص، غرزتين قفلناهم مع بعض، الغرزة الأولى والتانية والغرزة الرابعة والخامسة قفلناهم مع بعض، والغرز اللي بينهم كانت غرز فردية. قللنا تاني العدد، قللناه غرزتين حشو. آخر لفة هنعمل غرزة حشو. احنا دلوقتي عندنا 6 غرز، كل غرزتين هنعدي الإبرة منهم، هنقفل في اللفة دي الجزء ده أو الجناح زي ما احنا شايفين. عملنا سلسلة الارتفاع وهنبدأ زي ما احنا شايفين اللفة معانا هنتنيها نصين على بعض، بحيث ان ال6 غرز او هيبقى عندنا 3 و3 مقابلين لبعض. هندخل بالإبرة في أول غرزتين ونعدي الخيط منها ونعمل غرزة حشو. الغرزتين التانيين هنعدي زي ما احنا شايفين الغرزتين، نعدي الإبرة منهم ونعدي الخيط ونعمل غرزة حشو تانية. آخر غرزتين هندخل فيهم بالإبرة ونعدي الخيط ونعمل غرزة حشو، وبكده ده هيكون الجناح. هنقفله. يبقى زي ما وضحنا بعد ال4 لفات الفردية اللي كل لفة كان فيها نفس عدد غرز الحشو ال8، اللفة رقم 7 قللنا غرز الحشو غرزتين، عملنا مرتين تناقص وباقي الغرز فردية. اللفة رقم 8 وآخر لفة كان عندنا النصين أو النصين اللفة مقابلين لبعض، فوصلنا كل غرزتين مع بعض من الغرز، عملنا في النهاية 3 غرز حشو، لكن ال3 دول كانوا بيوصلوا كل غرزتين متقابلتين من اللفتين ال6 غرز. كل غرزتين وصلناهم بغرزة حشو واحدة. بنفس الطريقة هنعمل الجناح التاني ونبتدي نوصلهم في الجسم كده زي ما احنا شايفين. بعد ما عملنا الجناحين هنبتدي نثبتهم على الجنبين للجسم. هنبدأ بأول جناح، هننزل من البداية 5 سطور 5 لفات، 1 2 3 4 5 عند بعد أو تحت اللفة رقم 5 هنثبت أول جناح، وطبعا هنثبته بالخيط والإبرة العاديين. هنثبت من الجزء ده بس. هنثبت في الجنب التاني الجناح التاني بنفس الطريقة. كده زي ما احنا شايفين بعد ما ثبتنا الجناحين هنبتدي نثبت العينين والمنقار. هنستخدم العيون البلاستيك وهنثبت العينين. هنستخدم الشمع، مسدس الشمع في تثبيتهم، وهنثبت المنقار في النص بينهم برضو هنثبته بمسدس الشمع. فهنثبتهم وكمان بنفس الطريقة وبنفس الخطوات هنعمل 4 عصافير بنفس الطريقة وبنفس الترتيب لكن بألوان مختلفة. كده زي ما احنا شايفين بعد ما عملنا لزقنا العينين والمنقار وعملنا كمان باقي العصافير وبالألوان المختلفة، كمان هنعمل وردات بطريقة الوردة البسيطة، وهيكون موجود عندنا تحت في الوصف لينك للفيديو علشان نقدر نشوف شرحها بالتفصيل. هنعمل كمان أوراق خضرة هنشوف طريقتها دلوقتي. هنبدأ سلسلة البداية هتكون 6 غرز، 1 2 3 4 5 6. هنسيب أول غرزة وفي الغرزة التانية هنعمل غرزة حشو
الغرزة التالتة هنعمل فيها غرزة حشو، وهنبدأ ندرج في أطوال الغرز زي ما شفنا. سيبنا أول غرزة، والغرزة التانية والتالتة عملنا في كل غرزة غرزة حشو. الغرزة الرابعة هنعمل فيها غرزة نص عمود. الغرزة رقم 5 هنعمل فيها غرزة عمود بلفة. والغرزة الأخيرة هنعمل فيها 5 غرز عمود بلفة مع بعض في نفس الغرزة. 1 2 3 4 5. يبقى زي ما شفنا النص الأول من الورقة احنا بدأنا سلسلة البداية 6 غرز، سيبنا أول غرزة وابتدينا في الغرزة التانية والتالتة نعمل في كل غرزة غرزة حشو. الغرزة الرابعة فيها غرزة نص عمود. الغرزة الخامسة عملنا فيها غرزة عمود بلفة. ورقم 6 أو الغرزة الأخيرة عملنا فيها 5 غرز عمود بلفة هيخلونا نلف بالجزء ده ونبتدي نشتغل في ظهر السلسلة النص التاني من الورقة. وهنشتغل غرز النص التاني نفس غرز النص الأول، لكن بعكس، هنعكس الترتيب. يعني بعد الغرزة الأخيرة اللي عملنا فيها 5 غرز النص عمود، الغرزة اللي عليها الدور هنعمل فيها غرزة عمود بلفة واحدة. الغرزة اللي بعدها هيكون فيها غرزة نص عمود. وآخر غرزتين هيكونوا كل غرزة فيها غرزة حشو، غرزة الحشو الأولى وغرزة الحشو التانية والأخيرة في النص التاني. وعند الغرزة اللي سبناها في البداية هنقفل الورقة بغرزة منزلقة ونقفل الورقة. يبقى زي ما وضحنا النص التاني عملنا نفس ترتيب الغرز اللي في النص الأول، مقابل لكل غرزة عملنا زيها غرزة في النص التاني، مقابل لغرزة العمود بلفة غرزة عمود بلفة، مقابل لغرزة النص عمود غرزة نص عمود، ومقابل لغرزتين الحشو غرزتين حشو، وقفلنا الورقة بغرزة منزلقة. آخر أجزاء هنعملها علشان نكمل الأجزاء اللي هنبتدي نثبتها ونكون بيها الشكل النهائي. احنا هنعمل خطوط أو سطور من غرز الحشو. هنعمل السطور دي هنعمل 3. هنعمل سطر كبير هيكون سلسلة البداية في 200 غرزة سلسلة تقريبا، وده الجزء اللي هنلفه على الفرع. هنشوف معانا زي ما احنا شايفين احنا محتاجين فرع خشب، جزء من أو فرع من شجر. الفرع ده هو اللي هيتعلق عليه كل الأجزاء، الوردات والأوراق، وهينزل منه العصافير. زي ما احنا شايفين الفرع هنلف معانا سطر من غرز الحشو هيلف على الفرع ده اللي هيتثبت عليه الأوراق والوردات. الفرع ده هنبدأه زي ما قلنا ب 200 غرزة سلسلة، وهنبتدي نعمل سطر واحد من غرز الحشو في سلسلة البداية. وطبعا طول السلسلة للجزء ده أو للسطر ده يتغير على حسب طول الفرع. زي ما احنا شايفين الطول اللي احنا عملناه الطول اللي هيكون كافي انه نلفه على الفرع اللي احنا جبناه. كمان هنعمل زي ما احنا شايفين سطور صغيرة هتكون متدرجة معانا في الأطوال، هيكونوا طولين. طول هيكون سلسلة البداية فيه 60 غرزة، والطول التاني هيكون 45 غرزة. زي ما احنا شايفين الأطوال أو الفروع دي هتكون الفروع اللي هتنزل أو الخطوط اللي هتنزل من الفرع الكبير، وهيتعلق في نهايتها العصافير في نهاية كل فرع. فاحنا عندنا دلوقتي 5 عصافير. ال5 عصافير دول هنعمل ليهم 5 سطور، وال5 سطور 3 هيكون سلسلة البداية فيهم زي ما وضحنا 60 غرزة 60 غرزة سلسلة. وطبعا هنبتدي البداية العادية أو هنشتغل سطر عادي من غرز الحشو، بنسيب غرزة ونبتدي في الغرزة التانية نشتغل غرزة حشو، وكل غرز السلسلة هنعمل في كل غرزة غرزة حشو واحدة. معانا زي ما وضحنا هيكون في سطر سلسلة البداية فيه 60 غرزة،
وسطر تاني سلسلة البداية هتكون فيه 45 غرزة. هنعمل كمان السطر الثالث، وده السطر او الجزء اللي هنعلق منه الفرع. ده هيكون سطر برضو من غرز الحشو بالطول المناسب لان احنا نعلق منه الفرع، والطول ده زي ما وضحنا هيتثبت، او السطر ده هيتثبت جزء منه في بداية الفرع وجزء التاني في نهاية الفرع، علشان زي ما وضحنا السطر ده هو اللي هيتعلق منه الفرع. زي ما احنا شايفين بعد ما اكتمل معانا الأجزاء أو هنعمل كل الأجزاء، هنبتدي نثبت الأجزاء دي كلها. هنبدأ زي ما احنا شايفين لفينا السلسلة على الفرع الخشب، هنبدأ نثبت الوردات بالطريقة اللي نحبها. وطبعا احنا هنستخدم علشان نثبت الأجزاء دي كلها هنستخدم الخيط والإبرة العاديين في تثبيت الورد على الفرع ده، ولو حابين ان احنا نثبت الورد على الفرع الخشب نفسه هنثبت بالمسدس الشمع. وطبعا علشان برضو السطر اللي احنا عملناه من غرز الحشو ده، السطر الاخضر ده تثبيته يكون قوي او يبقى ثابت ما يتحركش مع الوقت على الفرع، برضو ممكن نثبته بمسدس الشمع باللفات زي ما احنا شايفين اللي احنا حابينها نفرده على الفرع. ونبدأ نثبت الوردات، وفي نهاية الفرع الأجزاء دي هنثبت فيها برضو وردات والأوراق. وزي ما وضحنا وسائل التثبيت الخيط والإبرة العاديين لو هنثبت نسيج في نسيج، أو لو هنثبت الأنسجة بالفرع نستخدم المسدس الشمع أو أي طريقة تثبيت متوفرة ونقدر نثبت بيها. طبعا هنثبت الورد والأوراق زي ما وضحنا، وبعد كده هنبتدي نثبت في نهاية الفروع الصغيرة. في نهاية الفرع هيكون تثبيت كل عصفور، وطبعا برضو هنخيطه بالخيط والإبرة العاديين، ونثبت الجزء التاني أو الطرف التاني في الفرع بتاعنا، سواء نثبته نلفه على الفرع بالطريقة دي ونخيطه بالإبرة والخيط، أو إن احنا نثبته برضو بمسدس الشمع زي ما وضحنا على حسب الطريقة أو على حسب وسيلة التثبيت اللي نقدر نعملها. هنثبت ال5 عصافير بالتدريج زي ما وضحنا ما بين طول الفرع الأكبر أو الطول السطر 60 غرزة والطول التاني 45 غرزة سلسلة. هنثبتهم بحيث زي ما احنا شايفين يكونوا متبادلين في الطول، عصفور فوق والعصفور التاني تحت والتاني التالت فوق والرابع تحت وهكذا، ونثبت ال5 عصافير. هنكمل تثبيت الأجزاء كلها علشان يبان معانا شكل الفرع والعصافير النهائي. كده زي ما احنا شايفين بعد ما ثبتنا العصافير، وزي ما احنا شايفين ثبتناهم بطولين من السلاسل او من السطور من غرز الحشو اللي عملناها. وزي ما احنا شايفين كل الفروع اللي باللون الاخضر اللي عملناها كانت عبارة عن سطر واحد من غرز الحشو، والسطر طبعا او الفرع اللي لفيناه على الفرع الخشب فوق عملناه بالطول المناسب لانه يلف زي ما احنا شايفين لفات على الفرع، ونزلنا طرف في ورد في بداية الفرع وطرف في ورد في نهاية الفرع. وزي ما احنا شايفين ثبتنا الورد والأوراق على الفرع الخشب، وكمان عملنا السطر من غرز الحشو باللون الأصفر اللي عملناه علشان بيه أو عن طريقه نعلق الفرع على الحيطة. وطبعا زي ما وضحنا طريقة عمل الوردة اللي احنا عملناها، طريقة عمل الوردة البسيطة هيكون موجود اللينك تحت في الوصف عشان نقدر نشوف شرحها بالتفصيل. كمان اي غرزة اشتغلنا بيها حابين نشوف شرحها بالتفصيل نقدر نرجع للفيديو الخاص بيها في فيديوهات الغرز على قناتنا في أساسيات الكروشيه. بكده نكون عملنا فرع الورد والعصافير. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا شير ولايك، ولو عندكم اي استفسار اكتبوه في الكومنتس، وعلشان يوصلكوا كل جديد لينا اعملوا سبسكرايب لقناتنا. وشكرا.